السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم افكار بسيطة مع مريومه. دنيا باطمه كتبكي بحرقه على ايمان تسونامي بسبب التوكال اللي داروا لها، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. دنيا باطمه ولات تمشي لشي افتتاح ما كتقد تاكل لا حليب لا تمر لا حتى حاجة، واخا كيقدموا لها داكشي كتبقى غير كتحط يديها عليه وتهزها. السبب هو خافت من التوكال كيف ما وقع لإيمان تسونامي الله يرحمها. وحسبي الله ونعم الوكيل في اللي كيأذي خو المسلم ما تيخ، ولكن واحد النهار غادي يجي اللي كيأذي غادي يتأذى، غادي يشرب من نفس الكاس. ونتمنى الله يبعد علينا وعليكم شر الخلق، والله يرحم ايمان تسونامي والله يحفظ الجميع. وهادشي ما نطلبو من عند الله يا ربي. السلام عليكم.